أزول ذا فلاون لا سلامة نوان غار لاشنا أسير من تودرت أملي بالحياة سيقاونيني على سلامة مرحبا. إيوي ذي لاني ذنا غيوي ديالنا ندي جديدا أونيني على سلامة مرحبا يسون. ثاني ميرتي يكون ويا ثاني ميرتي يكون مثيا يدي جنيني شبحان يدي ينكوراجيني يدي يكتبن أما ذي الفيسبوك أما ذاكيني اون بريفي أما ياكلي أفتمسني ونيني ثاني ميرتنون ثاني ميرتنون ولا تكون ودي حرف ربي في اللون أندا مثلا. هذه صار ربي ياركلي سي ثمس وذي مثن أثفلسن يعفو ربي. أونيني سمحتي c'est vrai كش direct ديال ال sujet parce que أقلاق قرني فدننا نا كوني فدننا. ويني مثنى في رحمة ربي غادي يزن ربي صبري ما ولا ندي يزن ربي صبري ما ولا. ما ذاكي غورنا ما ذي ليزيسي غادي بومرداس ما ذي تيزي وزو اما ذي بجاية surtout ذي جيجل ياكلي تيمورا يران. اوني غادي يفكر ربي رحمة ربي غتني كفونا. السلام عليكم حبيباتي وحبابي، نتمنى كاع راكم لاباس وراكم ملاح. نقول لكم ثاني ربي يحفظكم ربي يخليكم على كل حاجة شابه خليتوها لي في الفيسبوك ولا في ال privé. نقول لكم ربي يخليكم ليا ولا في التيك توك على هذاك الحريق والاخر اللي صرا معانا. ربي يحفظنا ربي يسترنا كاع يتك اللي ماتوا ربي يرحمهم ربي يعطي لهم الصبر. والله ما لقيت التعبير المناسب، والله العظيم يدي يتكتفوا على الخدمة، يدي ما نقدرش نعبر عليكم. حسبي الله ونعم الوكيل، هذا اللي نقدر نقولها. وربي يستر ربي يستر ربي يستر. اقلا ذي ثمثنتي ثمثين وكين لا غادي في كاربي رحمه قولونا بوين يشبحن بوين يزديين. ايوا كنا نكمل دوني ثنبذو ذا زغاليتو مثلا تثمس صافي. هذه لا ربي ذي السن وذي موثني مولانا السن وذي موثني وذي سنيتيلين. اديني غادي في كاربي رحمه غادي في كاربي رحمه parce que نلقوا تقون الوقت يعني يا لطيف. المهم سمحتي ماكش ماكسوجيه كيمي والله العظيم والله العظيم ارقو ما هذو غلا خدمة les vidéos normal قوما فشلاغ الحاج الزمير دار قلاغ تاع عاشور ونحوس على كويس مين يا تلحق la vidéo يجي مادام ذا زغال او تتلحق au moins profiter ما تخدمم في الفلاكيه غات profiter ما تخدمم مادام يحمل الحال. شوفوا حبيباتي والحبابات حبابي وحبيباتي والله غير راحوا لي راح الكلام راح لي والتعبير راح لي وكلش شو راني مكتفه مانيش قادرة. d'après هذيك النهار اللي فاتت علينا وفاتت على كاع façon الجزائر la plupart des ولاية كاين فيها حرائق. نقولكم كاع ربي معاكم ربي يحفظنا كاع يتيك. ونقولكم ثاني واحد الحاجة ربي يصبر ربي يصبر اللي ماتوا لهم وربي يرحمهم. ادي فكر بصبر. حبيت برك نوصل لكم la recette مادام مازال سخانه قلت au moins نوصل لهم كيفية تحضير الفلفل العكري في الدار ساهل وبنين يشد شوية اليد mais بنين بزاف بزاف. الماكلة تاعك تخرج يعني الله يبارك. نقول لكم تاني تبعوا معايا قعدوا معايا كيفية التحضير. يا اخي شفتوا معايا au début واش درت انايا مع الاول. درت غسلته مليح ونقيته كاع هذاك الفلفل الطرشي. من بعد بديت نقطع فيه وقادرين تديروه فلفل حار وفلفل طرشي. والفلفل الطرشي الحار c'est pas la peine ديروه هكاك بيديكم au moins تديروا les gants parce que حار بزاف ما تقدروش توشيه directement. هنايا انا درت غير الطرشي وشوفوا يديا راني نقول لكم يديا راهو ولاو يعني قنون الحنيه. وحاجه ثانية قطعتها كنت نقطع بالموس ومن بعد وليت نقطع كيما تقطعي ما بالمقص وديروا في الكسكاس باش هاد الماء كي يطلق هذاك هاد الفلفل كي يطلق هذاك الماء يخرج من الكسكاس ما يقعدش باش ينشف لكم به. وسمحوا لي كي راني ماشي راني نرجف بصح الكلام راح لي toute sincérité. نقول لكم والله ما لقيت واش نهضر والله ما لقيت واش ندير والله العظيم. وهنايا واش تديروا تحكموا un le papier ولا je préfère تحكموا هكاك الدرا نظيفة ولا هكاك حاجة تاع tissu نظيفة تديروها مع الاول وتزيدوا هذاك الفلفل. وهنايا هذاك اللي قطعته صغير c'est pas la peine ديرلو الدرا parce que قطعته صغير، وهذاك اللي خليته كبير شفتوا كيفاش درت. تبعوا معايا الخطوات ساهل ماهل. او ندير في الحاجة ادي رزق ربي ليون ديال ليون. سويني السلام، سويني تمنيا، سوينو كيف غاوليس. هنايا خرجت هذاك الفلفل وخليته، كانت 1:30 هنايا خرجته. والله العظيم مع العشية هكاك 6، 6:30 exact، ما شفيت بلي 6، لقيتو خلاص نشوف، parce que السخانه تاع هذاك النهار. يعني هنايا حكم لي 3 ايام ووجد لي، وكي تكون سخانه surtout على شوفوا كيفاش لقيتو خلاص نشوف. هاوليك كيفاش خرجت لي la quantité، على بالكم تولي صغيرة mais هاوليك. وبديت كي شفتو نشوف خلاص، رحت جبت الروبو تاعي وجبت الماشينه تاع القهوة وبديت نطحن فيه، وتبعوا معايا الخطوات. نعاود دير سقاربيه ليون ديال يوث سوشي السلام سوشي تمنيا، اما نصحها غامان لهنا ما بوشي وياك ولا نقوليس هادي رزق ربي ياك رحمه ربي، هادي صار ربي رحمه يارانا اغدي في كاربي تمقثنا رحمه اغدي يا وين صحة وكذا لهنا. هادي سحلو ربي كرا الا نضاموضينا ما دي سبيطار ثماك خامن، هادي رزق ربي يا ليون ديال يوث اما تسجل تما ذا مغفون لانا يلا واش راكي غاساكي لا عاشورت او نديني اوك صحة تاع عاشورت نون تاع عاشورت غادي ون الصحة لهنا تاع عاشورت غادي وين الرحمة قولاون تاع عاشورت ان شاء الله غادي صفرحن تاع عاشورت ان شاء الله اي يرحمني ياك وذي موثن او نديني غاك كونوي تحذرتي منون تحذرتي الوالدين ون تحذرتي كازيز في تحذر مثاوراون كنت هيا الكاز نتحذر مثيلاون ون هكا شوية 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 اتوثا تهديه تروح الدنيا. voilà هذا قاود وغلا. هذا كي طحنت كاع هذاك الحمار خلاص طحنتو ولا الفلفل العكري كي طحنتو مليح، شوفوا كيفاش خرج. اذا حبيتو تطحنوه بزاف بزاف كيما هكاك طحنوه، انا ما نحبش بزاف بزاف parce que sinon تولي la poudre بزاف. شفتوها كيفاش ولات la couleur، خليتو moyen، غربلتو هذاك اللي فات تحت الغربال ولا السيار صافي راه مليح، وهذاك اللي قعد هاوليك راني نعاودلو pour la deuxième fois هكاك حتى نكمل. ولازم كي تروحوا تطحنوه لازم نتوما تجمعوه directement فوق السطح هكاك سخون تطحنوه، parce que كي تخلوه يبرد خلاص هذيك كي شغل ثغرتني تصبو يرطب شوية. mais par contre كي يكون سخون هكاك تجمعوه فوق الداله directement تطحنوه يخرج يعني ما شاء الله. هنايا العوله تاعي كانت كبيرة بزاف، ما نكذبش عليكم، عندي commande راني معاها هاد السمانه، بصح واش درت لكم غير شي طح الحاجة اللي طحنتها الاولى وريتها لكم باش تروحوا تديروا نتوما تانيك. انا نكمل شغلي à l'aise وبلا ما تستناو حتى نكمل la quantité تاعي انا ولا العوله تاعي انايا، قلت نوري لهم la manière اللي راني نخدم بها. هذه la manière تاع مما تاع جده قماني ما فاضمتي يرحم ربي نجيده ياك ياك تي جده تينا كنت يرحم ربي نعطي مقراني نركلي c'est la manière كي خدمت. ومن بعد مثلي غير كل قيمتي كي تولي مداش خدمة زرا من الماكلة اسقس الكمال العام كامل وانا نطيب. هذا اللي كنت نقول لكم هذا هو الفلفل العكري اللي نديرو في الدار. هذه هي العوله تاعي. انا كي ندير كاجو تاع 25 كيلو تحكمني عام complet حتى دوكا والله غير مازال لي شوية بلا ما تشري بلا صح تتعبي شوية، بصح كي تكون la volonté وتكون يعني الحماس في الخدمة تكملوا به surtout هكاك بالمقص c'est vite fait d'accord. شوفوا la couleur يعني ما شاء الله بلا ما نشكركم، شوفوا بعينيكم بلا ما نشكر روحي، هذا اللي قصدت لكم. وغربلتها pour la deuxième fois باش نشوف باللي يعني خلاص هذوك الكبار كاع تنحاو طرب مليح ولا bien comme il faut. سي كاع وندينيا parce que قيفات تكفو la vidéo او ندينيا تحذر في منو كنت. voilà هنايا حكمت زيت الزيتون وبديت نخلط شوية بشوية حتى نتحصل على المعجون ولا عجينه ولا تحصل على ماشي عجينه، ما نقولش عجينه كي شو la sauce tomate. شفتوا la sauce tomate اللي نشروها هكاك دايرة باش ما تخسرليش. ونقول لكم علاه ندير زيت الزيتون. زيت الزيتون تزيد لها في القوام تاع la couleur تاعها روج يعني ما شاء الله. دوك تشوفوا يديا، تشوفوا طبسي، تشوفوا déjà la couleur راهي باينة. وخيروا الفلفل اللي يكون حمر vraiment. كي يكون شوية خضر خلوه، زيدوا خلوه هكاك حتى يطيب bien bien comme il faut. شوفوا كيفاش تقولوا دركا يا شوية شوية، هذا يحكم لي بالك شهرين، هذا نطيب به شهرين.